بربكم انا هسه شو اسوي؟ اغم روحي لان انا مساعد الفلسطينيين، لو اغم روحي لان انا معيش الاردنيين بنفطي اللي مفتوح الكاك عليهم. اريد اشوف دور رئيس الوزراء شنو بخصوص هذا الشيء اللي قطعت من رواتب الموظفين والمتقاعدين لمساعدة غزة. منا وهيك لا حد يجي ويطبل يقول، خاصة اذا عراقيين، وبالخصوص البلوجرات جميعا، صناع المحتوى او اي شخص مشهور، راح تقولون ذولا واحد واثنين وثلاثة، لا، اكثر من 10,000 شخص. لو احنا هيك مسوين ما كان الدنيا احترقت علينا؟ لا نفرض هسه نقول واحد اثنين، الباقيين ليش ما لزقوهم على حلوقهم؟ يوماني غيرتي على بلدي اخوان، الله يشهد بودي افلش الدنيا تفلش هسه، بودي اغلط، بس مو من شيمتي لان انا عربي، okay، وعراقي. لك يكفي انه هنا هسه لحد الان اهلنا وناسنا واخواننا الفلسطينيين لحد الان هنا بالعراق موجودين، لحد الان موجودين الفلسطينيين والاردنيين هنا بالعراق، ما حد مسمعهم حكايه. بس تحياتي لك اللي انت منطي اختك لليهودي، لو منطيها ما نريد نحكي بكم خير، ما كان بعتوا بيوتكم لليهود. يا جو انتم مو احنا. تحياتنا لكم.